السلام عليكم ومرحبا بكم في حلقه جديده من لا سيري دو ليناريتابل. شحال من واحد سولني قال لي علاش سميتي هاد لا سيري ليناريتابل. هاد لا سيري تسمات بهاد السميه من حيث ليناريتابل هو شي واحد اللي ما كيوقفش، هو شي واحد اللي كيستمر في الحاجه اللي ما كتحدو حتى شي حاجه، اللي كيكون عنده واحد لا فيزيون ولا واحد الرؤيه وكيبقى تابع الهدف ديالو وما كتكونش عوائق ولا مبررات اللي غادي تخليه انه يحبس ما يتبعش لو شومان لو بلوز امبورطون ديالو. دونك سميت هاد ليميسيون بهاد الطريقه هادي لان فاش بديت ندير دي فيديو قررت انني ندير 3 فيديو بار سيمين، كل يومين كندير فيديو. سيتي ان شوا، سيتي اون ديسيزيون بور موا. دونك انا اولا كتشجعني هاد القضيه، جو سوي اناريتابل، غادي نديرها ما نعقش. جو كونتينيو دون لو طون باسكو جي مي زوبجيكتيف اي كوم سا حتى الناس اللي متابعيني اللي كيتفرجوا فيا باستمراريه حتى هما دي زيناريتابل اللي ما كيحبسوش، اللي دائما باغيين يتعلموا، باغيين يكتسبوا مهارات جديده، دي زاتيتود مونطال جديده ويزيدوا بحياتهم القدام. دونك سو سون دي زيناريتابل. في هاد لا فيديو غنتكلموا على العلاقات الاجتماعيه. الا ما كانتش عندك واحد الحياه اجتماعيه اللي هي مرتاحه وكتحس براسك فريمون ايبانوي مع الناس وفي المجتمع، سي كو بوتيتر كدير وحده ولا اكثر من وحده من هاد لي زيرور، من هاد الاخطاء الاجتماعيه اللي غادي نتكلم لك عليها في هاد لا فيديو. باسكو فيت الحياه الاجتماعيه ولا لا ديناميك سوسيال راه ماشي واحد العلم ولا شي حاجه اللي فيها شي خبايا، نو سو سون دي برينسيپ اللي كنطبقوهم، شي حوايج اللي كنديروهم، شي حوايج اللي ما خاصناش نديروهم. اون فيت بحال اون فورمول ماتيماتيك، يعني ا بلس بي ايكال سي، ولا كما قرينا المتطابقات الهامه ولا المعادلات باش تلقى اكس، خاصك لي تكنيك اللي نيسيسير اللي يكونوا عندك ضروريين باش تلقى الحل للمعادله. وكذلك خاصك تتفادى الاخطاء اللي ما غاديش تخليك تلقى الحل اللي هو سليم وتكون مرتاح اجتماعيا. دونك في هذه لا فيديو غنقول لك شنو هما لي 5 ايرور اللي خاصك تيفيتيهم في العلاقات الاجتماعيه ديالك باش تكون مرتاح ويعني وعندك واحد لي زونس سوسيال. بغيت نذكر انه الا بغيتي تحجز لا سيونس دو كوتشين ديالك معايا، حصه تدريب، ما عليك الا تكليكي في لو ليان، لو بروميير ليان اللي خليت لك في لا ديسكريبسيون. دونك لي زيتاب سي تري كلير، اي ميم il y a un numéro d'assistance واتساب الا كان عندك شي تساؤل ولا شي حاجه. الوغ بالنسبه لي ريلاسيون سوسيال، كومونسون باغ موا اللي انا جربت هذا الشيء اللي غادي نقول لكم، يعني واشتغلت بهاد لا ميثود باسكو كيما قلت سي اون فورمول ماتيماتيك. جيتي با كيلكان كي فريمون ايبانوي سوسيالمون، اللي كنت كنحس براسي مرتاح مع الناس، اللي كندير علاقات بسهوله، كندير صداقات بسهوله، غير كي يكونوا ان جروب ما كنحس براسي فريمون اليز وسبونطاني في وسط هاد لو جروب هادو، في وسط هاد الناس هادو. بارفوا كنت كنحس براسي غريب شويه، ولا ما كنقدرش انني نتكلم بواحد الطلاقه ونعبر على الراي ديالي والافكار ديالي. وهذا الشيء صراحه كان في واحد الوقت كيشكل لي مشكل، حتى بحثت ودرت واحد دي سيونس دو كوتشين ودرت دي فورماسيون وتبعت هاد الخطوات هادو اللي غادي نقول لكم في هاد لا فيديو. عاد حسيت براسي كنتاقلم، جو مانتيغ بتي ا بتي في لو جروب. دونك في لي جروب عاد كندخل شويه وكنعرف، لان جو ميتريز لي ميكانيزم، عارف دو كوا سا ساجي. في الاول كان كيحسب ليا بلي سي ناتوريل، كاينين لي جون اللي عندهم هاد المساله هذه طبيعيه، ولكن كاينين دي جون اللي كيدوا فريمون ابروندر كومون سا مارش، حيت كاينين دي زيرور هادو كيما غادي نقول لكم اللي خصنا فريمون نردوا لهم البال وما نديروهمش، واللي درناهم كيحطوا من القيمه ديالنا الاجتماعيه والنظره ديال الاخر علينا كتكون واحد النظره ديال الاستصغار، وحنايا ما كتكونش عندنا واحد لا كونفيونس اون سوا، وما كنكونوش تايقين في نفسنا باش نتصرفوا بواحد التلقائيه وبواحد الطلاق. الخطا الاول واللي هو
هو لا فاليداسيون. اشنا هي لا فاليداسيون؟ هي انك غير كدير شي حاجه ولا كتلبس شي حاجه زوينه ولا كتعبر على واحد الفكره، كتسنى ان الاخر يعطيك الراي ديالو في داك الشيء اللي درتي، كتسنى لابروباسيون اكستيريور دو جروب. شنو غادي يقولوا عليك؟ وانت مثلا درتي شي حاجه، درتي اون كوب دو شوفو زوينه باغ اكزومبل، ولا درتي لبستي شي حوايج زوينين، انت مقتنع بهم، عاجبك الحال، وغتمشي وغتسنى كيفاش غادي يشوفوك الناس وشنو غادي يقولوا عليك، باش عاد غادي يفاليديو ليك بحال عاد غادي يعطيوك الكاشي، غيكاشيو ليك واش سا باس او سا باس با. دونك سي اون غروس ايرور. ما تسناش شي واحد انه يفاليدي ليك، انه يقول لك واش درتي هذه مزيانه ولا واش فيك هذه مزيانه. نو سي فري كتجينا هاد لونفي باش نسمعوا هاد لي كومبليمون بحال هادو، مي تو نون با بيزوان. ما كايناش اون ريزون لوجيك اللي غادي تخليك انك تسنى حتى يقول لك الاخر واش فيك هاد الحاجه مزيانه ولا واش درتيها مزيانه. لا، درتي واحد الحاجه مزيانه انت راضي عليها، صافي بوان. ما تبقاش كتشكك في داك الشيء اللي عاجبك نتايا، لان تقدر تكون عاجبك وبالتالي لا عطيتي الاخر الفرصه باش انه يفاليدي ليك، ما غاديش تولي عاجبك وما غاديش تكون راضي على نفسك. لو دوزيام بوين، خاصك تقول شنو القرار ديالك في اي حاجه غابيدمون. مثلا شي واحد اقترح عليك شي حاجه، نمشيو لهنا نديرو هادي، نمشيو نديرو اون اكتيفيتي، غادي تقول غتقول لا، ولا غتقول واخا حتى نشوف لاجوندا ديالي. حتى انا فريمون سي سكو جو في، ما راضيش على شي حاجه كنقول ما عجبانيش، ما غاديش نديرها، ما غاديش نمشي، ولا كنقول غادي نديرها، غادي مرحبا، ولا تو سامبلومون كنقول بلاتي حتى نفكر، حتى نشوف لاجوندا ديالي. يعني اقترح عليا شي واحد شي اقتراح، ماشي انا غير مجبر انني نجاوبو في الحين، كنقول ليه واخا بلاتي نشوف لاجوندا ديالي ولا نشوف البروغرام اللي داير انا في راسي في عقلي ونجاوبك. مي لو بلوز امبورطون هو انك تجاوب، هو انك تقول داكشي اللي حاس به انت. تو برون اون ديسيزيون سور بلاص. راه ديجا في لا فيديو اللي فاتت تكلمت لكم على كومون بروندر اون ديسيزيون. اللي ما شافهاش هو نخلي لو لين في لا ديسكريبسيون ولا هو تلقاوه هنايا الفوق. Donc le plus important c'est de prendre une décision rapidement. اختار بسرعه، لان غير كتبقى دون لو فلو كتبان بان واحد الشخص كي ني با انتيغر، اللي ما كتعرفش تاخذ لي ديسيزيون ديالك المهمين بواحد الطريقه اللي هي سليمه وسريعه. دونك tu prends une décision، اسمع للقلب ديالك، لخاطرك شنو كيقول لك، وداك الشيء اللي شعرتي به قولو ودير. لو تخوازيام بوان هو غير كتنقص انت من القيمه ديالك ولا من القيمه ديال داكشي اللي كدير. بزاف ديال الناس كيديروا واحد بارفوا واحد العمل اللي هو واعر زوين، ولكن كينقصوا من القيمه ديالو فاش كيجيو مثلا يبريزونطيو العمل ديالو، يقدموه كيقولوا واخا جي في سا مي جو سوي با فريمون كونطون، انا ما راضيش 100%. انا نعطي ان سامبل اكزومبل باش نبسطوا هذه المساله هذه. شحال من واحد كيصاوب ان بلا، كيصاوب شي شهيوه مثلا، وفاش كيجي يحطها كيقول وشوف قبل ما يذوقوها الاخرين، انا راه عارف ما غاديش يجي مزيان، راه ما درتش فيه هذه، وانا عارف باللي ما غاديش يعجبك زعما. دونك هنايا راك سي لا ديسك، راك كتنقص من القيمه ديال العمل اللي درتي. سي اون غروس ايرور. راه الاخر يقدر يكون غادي يعجبو داك لو بلا ديالك، يقدر يكون العمل ديالك غادي يروق ليه، ولكن بويسكو انت نقصتي من القيمه ديالو، يعني حتى هو كيقول منذ البدايه هذا راه إنا با بيان في لي شوز، راه ما دارش القضيه بواحد يعني العمل بواحد الطريقه اللي هي مزيانه. دونك في اتونسيون ا سيت غاف، ما عمرك تنقص من القيمه ديالك انت ولا من القيمه ديال داكشي اللي كدير. شحال من واحد مثلا كيكون مزيان مهلي في راسو، ولا كيقول ليه شي واحد جيتي زوين، كيقول له لا كيبان ليك في عينيك، زعما انا راني ما زوينش، راه غير في عينيك اللي زوين. نو سي اون ايرور. ما عمرك تنقص من راسك، من قيمتك ولا القيمه ديال داكشي. لو كاتريام بوين سي لي في موتون، هو انك دير شي حاجه غير بحيث كلشي كيديرها. واخا انت ما مقتنعش، ولكن غير كتشوف الناس كلهم كيديروها، صافي حتى انا درتها، والناس كلهم كيديروا بحال هكا، وشوف الناس كلهم كيفاش كيديروا. نو سي اون غروس ايرور. لي في موتون هو قطيع الغنم، لو تروبو فاش كيمشي كامل في واحد البلاصه معينه، اون ني با اوبليجي باش نتبعوا قطيع الغنم، يمشي لو تروبو بحال هكا وانا نمشي بحال هكا. فين كاين المشكل؟
مي لو بلوز امبورطون هو انني مقتنع بلا ديسيزيون اللي اختاريت ولو شوا اللي اختاريت، واخا نغلط ماشي مشكله، حيت درت شي حاجه اللي انا باغيها. وهذه لا بوزيتيفيتي اللي فيها ولا الايجابيه اللي فيها احسن ما انني ندير شي حاجه اللي دارها كل شيء وصدقات. علاش؟ لانني علمت نفسي انني ناخذ الاختيار اللي موالمني انا، اللي عجبني انا. هذه سي لو بلوز امبورطون. احسن ما تاخذ واحد الاختيار اللي ما عجبكش وكيديروه الناس، واخا يصدق مي سي با توا كي لا شوازي، راك غير تبعتي الناس، مي غير تغلط راه سي توا كي لا شوازي، وراك كتعلم نفسك انك تاخذ قرارات سليمه وتاخذ داكشي اللي عاجبك انت. سي تري تري امبورطون. ما عمرك تتبع الناس ولا دير شي حاجه غير بحيث كيديرها الناس ولا بحيث كيديرها كل. النقطة الخامسة والاخرية هي انك دير الحوايج دون تو نا با اونفي، اللي ما عندكش رغبة انك ديرها. بوتيتر لان كاينه لا بور، كاين واحد الخوف ولا تخسر واحد العلاقة اللي هي بروفيسيونيل ولا اميكال ولا اموغوز، يعني كدير واحد الحاجة انت ما راضيش عليها غير باش تحافظ على داك العلاقة، وهذا الشيء حتى لين غادي يطول، حتى لين غتبقى تاخذ واحد القرار ولا دير واحد الحاجة اللي ما عجبكش غير باش ترضي شي واحد. دونك سي اون غروس ايرور اللي كترتكب اللي بالنسبه لك انك تحافظ على العلاقه، ولكن حتى في الاعين ديال داك الناس اللي باغي تحافظ معاهم على العلاقه كتبان كيلكان كي ني با كويرون، اللي ما منسجمش، اللي ما متناسقش، اللي عندك واحد الشخصيه غير متكامله. دونك دائما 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 دير الحوايج اللي عاجبينك انت، دون تو as envie، quelle que soit la relation, quelle que soit la nature de la relation. وما تخافش، اللي بغى يوقع يوقع، المهم دير داكشي اللي كيعجبك انت واللي كتبغي نتايا. دونك كانوا هادو هما لي 5 ايرور اللي خاصك تتفاداهم في العلاقات الاجتماعيه ديالك باش تكون عندك واحد العلاقه متطوره. دابا هي حياتك بين يديك، انت عارف بامكانك انك تغير الامور، بامكانك انك تبني حياتك الاجتماعيه، بامكانك انك دير داكشي اللي مهم بالنسبه لك. باسكو صراحه الاحساس الخايب اللي يقدر تحس به هو لو روغري، هو الندم، هو تندم علاش ما درتيش شي حاجه، هو تندم علاش ما خديتيش حياتك بيديك، هو تندم علاش بقيتي كدير واحد الحاجه بطريقه غلطه لمده طويله. الا مشيتي دابا وسولتي واحد اون بيرسون اجي، اون بيرسون قلتي لها علاش ندمتي في حياتك، ما غاديش تقول لك ندمت علاش درت هادي، عمرها تقول لك ندمت محيت درت هادي، غتقول لك ندمت محيت ما درتش، ندمت محيت كنت عارف وما درتش. دونك دائما دير، دائما هادشي اللي كتعلم طبقو، خذ حياتك بيديك، انت هو المسؤول ديال حياتك. ما كاينش اللي غادي يجي وغادي يغير حياتك ويقول لك اجي فلان نحن عليك غادي نعاونك في حياتك باش تكون عندك واحد الحياه اجتماعيه متطوره ولا باش تزيد لقدام ولا نو، سي توا لو ريسبونسابل. دونك في سكي امبورطون بور توا. كانوا هادو هما لي كونساي. كنذكر بغيتي تريزيرفي لا سيونس دو كوتشين ديالكم، حيت عندي بزاف طلبات كيجيوني في لاباج فيسبوك ولا في انستغرام. دونك جي فورماليزي لي شوز، درت ان ليان سبيسيال بور لا ريزيرفاسيون بروفيسيونيل، ما عليك الا تكليكي في لو ليان دون لا ديسكريبسيون. شكرا على المتابعه، كان معكم كوتش هادي، وكنضرب لك موعد في حلقه قادمه مع موضوع جديد، وكنقول لك استفد من هذه النصائح وطبقها وما عمرك ما تحبس.